المرة هذه لما تعلمتوش باش تعجن البيقا 100%، ال défaut فيك انت ماشي فيا. راح نعطيها لك من A jusqu'à Y. هذه ما بيتهاش في الفريجيدار، بيتها برا خاوتي. خمرت مليح، الخميره تعاملت مليح مع الفارينه. هذو في ال5 كيلو زدت لها 2 كيلو فارينه. Hop، نحطوا العجين تاعنا. ال quantité هذه خاوتي عندي رطل 500 غرام glaçons ونص ايطرات مع بعضهم ما باردة. Voilà، انا هكذا ونحطها في première vitesse. Hop، انا هكذا بدات تلم، نزيد لها شوية ماء. زدت شوية ماء، ما زدتش بزاف. زيد ينشف الماء هذا، نزيد نكب، نديروا الملح. بسم الله، واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، واحد، زوج. هذا الحساب خاوتي تلقاوها 210 غرام تاع ملح في ال quantité تاع 7 كيلو. هذه نزيدوا شوية ماء تاعنا، toujours ما باردة. Les glaçons درناهم بديا الاولى. انا نحطها ونروحوا deuxième vitesse. لهنا تبقى مقعمز خويا العزيز، حط عليك العجين مليح، ابقى مقعمز خويا، جيب طابوري وريح معاها العجين، مش تحطها وتروح بعد تقول لك هي تحرقت لي. لا، شوية زيت زيتون قبل ما نطفي لها هكا باش نقدروا نلموها برك. العجينة ماشي داخله في la recette. Hop، هاي كملت العجينة تاعنا خاوتنا. شو ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. اوه، مازال ما روبوزاتش. هكا نخليها انا على الاقل واحد ربع ساعة في ال pétrin. الخميره انا درت الحساب تاع 2 كيلو هذوك في العجينة من الاول درت quantité زايدة. خاوتنا اللي ما تعلمش في هذه البيغا يزيدش يسقسي واحد اخر كيفاش البيغا. Chef Noble خوكم العزيز موفر لكم انواع واشكال، ماشي هذه la pâte درت لكم من قبل déjà. ما تبخلوناش ب like، commentaire و partage.